واتساب 20 معكم امين جيمر في اول فيديو. المهم هذا الفيديو يكون باك تو سكول، ولكن نورمالمون انا لاشين ديالي فيها الجيمنج، حيت ندراسه قربات بغيت نوريكم شنو عندي في الادوات. ولكن نورمالمون غنبقى ندير في هذه المده اللي هي القرايه، ما نديرش الجيمنج قليل، مره جوج، ما تقليل في الشهر، حيت القرايه عندي ما يمكنليش كاع. غنبقى ندير لكم دي جيمنج في التليفون في بالبول هكا، ولكن في الصيف غنبقى ندير لكم فورتنايت مره جي تي الا بغيتو فورتنايت، هادشي اللي غندير لكم. المهم نبداو باول حاجه اللي هي لاطروس. هادي هي لاطروس ديالي كما كتشوفوا، هي طالع السابعه للكوليج. نوريكم شنو فيها. فيها سكوتش عادي، فيها ملونات، فيها بزاف الملونات، ماشي بزاف ديال الملونات، 12 ملون عادي. هادي في الجهه ديال الحوايج اللي ما غنستعملهمش بزاف. عاوتاني في الجهه الاخرى عندي هادو نصف دائره كبار. عندي هنا الكومبا ديالي منقله، شكون خربق هي المنقله، هذا هو ديكار. عندي قلمي، عندي هذه منجره وممسحه في نفس الوقت، وملي كتبغي تنجر كتنجر هنا وكتحل هذه وكتحيد داكشي اللي فيه. هنا بقات لي المسطره و ستيلوياتي ديالي زرق احمر واخضر، وكحل يقولوا لنا زيدوه ولا شي حاجه حيت ما طلبوهنيش الكحل. قيستو هادشي اللي كاين في لاطروس ديالي كما كتشوفوا. نعاودو نجمعوها حيت المدرسه تبدا لو 4 غندخل مع 8، وصحابي د البريمير فوقاش يدخلوا حتى 4 د العشيه. وشو الظلم كيدير، شو الظلم يحقروك كنضحك. المهم خاصني نسرع الفيديو شويه حيت والو. بدا قولوا لي واش الفيديو الكاليتي ديالو زوين، قولوا لي في الكومونتير. يخ كبت ناري كشو ولا شنو. المهم الدفاتر ديالي عندي دفتر 384 باج، هاد العربيه ولا هاد الفرنسي الله اعلم. العربيه هذا العربيه ولكن ما عرفت ديالاش، د الماط واقيلا. هادو ديال العلوم عندي هذا حتى هو شحال من صفحه. هذا ورقه طرافو براتيك واقيلا طرافو براتيك، ولكن ما علم شحال من ورقه نسيت. هي انا نقول لكم شحال من ورقه فيه 86 باج. هذا عندي دفتر بيض على ما كنظن دفتر الامتحانات، واللي فيه لاين 192 باج مزيان. عندي هنا دفتر مارون الله اعلم ديالاش، حيت هما نفس الماده ولكن كل واحد لاش كيصلح. انا نقول لكم شحال فيه من باج. فيه 384 باج حتى هو. عندي هنا بابي ميليمتري، هذا هو البابي ميليمتري اللي ما كيعرفوش. المهم ما كاينش اللي ما كيعرفش بابي ميليمتري، كاين اللي كيعرفوا. المهم هذا هو البابي ميليمتري، وهذا البابي واخا ما بالكمش مزيان، انا براسي راه ما كيبانليش مزيان، وما انا واقف انفصل الشمس تيرا ماشي واقف انفصل الشمس ولكن ضاربه فيا. المهم هذا هو البابي ميليمتري ديالنا. راني متاكده تلقى خويا على برا جالس كيسجلني اوديو، صاحبي ما عارفوش. هنا عندي بابي كالك ورق الشبيب، وهذا بابي كالك اللي ما كيعرفوش، وهذا بابي كالك كيبين لك من اللور شنو كاين الحاجه. المهم عندي بابي كالك ناري 4 دقائق في ماده واحده. عندي لي دوبل فوي كتصلحوا بزاف حتى هما. صافي هادشي اللي عندي في الفيزياء. دابا ندوزو لاي ماده. هادي العربيه
ها واقيلا العربيه عندي الدفتر هذا ديال 384 باج، عندي هذا ديال 192 باج العربيه كلهم. عندي هنا كارني بعدا في الاول كيقولوا لك لو نون لو برينون، وهنا كاين هادشي الاخر ما كاين حتى حاجه، كاين كارني فاش نقيدو. وعندي حتى كايت داكس عطاوه لي، هنا عندي دوبل فويات صغار. هنا عاوتاني كيعجبوني الادوات ملي كيكونوا جداد ومازال ما موسخين. انا اكثر واحد كيحافظ على ادواته وما تيقتونيش انتو. انا جبت لكم خير دليل على داكشي باش تعرفوني ما كنكذبش. ها خليته كيما شريته نقي ما مكتوب فيه والو. لا المهم في بدايه العام كنكون هاك مرتب، كدوز سيمانه تشوف كي كنرون الدنيا. انا عندي هاد الدفتر الرقم ديالو العربيه حتى هو. هنا عندي هذا ديال 384 باج، كاين ديالاش العربيه دابا باين كي انا صافي هاد الادوات اللي كاينين. هذا ديال العربيه. فكرتوني عندي واحد الكلي يو اس بي فين حطيتها ديال الانفورماتيك، نسيت فين حطيتها. هذا 192 باج ديالاش الله اعلم. عاوتاني ندوزو للفرنسي ساهل، مازال العربيه ولا مازال. هذا عندي هذا ديال 192 باج هذا، ولكن ديالاش والفرنسي. هذا شريته زايد بلاصه كان عطاونا كبير وانا شريت صغير. هذا نخليه زايد لا نحتاجو في الوسخ ولا في شي حاجه ضروري غنستعملو في الوسخ ولا في شي حاجه، ما غنخليه. دابا الفرنسي شنو نتاكد، لا مازالين في العربيه. دوبل فويات واحد اخرين شي د الماط واقيلا. دفتر ديال 192 باج. شي نشوف حيت انا جالس من الصباح وانا نخربق كنقول لكم العبارات. عرفتها 192 باج هي مكتوبه، 192 باج. المهم بزاف اللي غيسولوني فين ساكن فين هادي. انا ساكن في فاس، شريت هادشي من المكتبه الفجر. المهم الحلم ديالنا في هاد لاشين اللي هي هادي نكونوا اكبر شين فيها لي زابوني في المغرب ديال الجيمنج، اكبر شين ديال الجيمنج في لي زابوني هي هادي ان شاء الله. بصاب تكونوا رجال توصلونا ليها. شعري تخربق ما عرفت باش هكا. عاوتاني عندي طرافو براتيك كبير غير هاد المره بالفرنسي موطون فرونسي. هذا طرافو براتيك هذا بالعربيه صغير، العربيه. العلم انا اللي مغلف كتوباتي، انا اللي مصوب كلشي هادو. والله عطيني ما عرفتش ليه انا اللي مصوبهم. ستينو 140 باج. دابا هذا د لونجلي متاكد، حيت ديك النهار كنت مازال نفكر في الورقه. هذا د لونجلي، دفتر د لونجلي. هذا عادي ورقي عاديين. حنا كما كتشوفوا نديروا لكم بوبليسيتي لهاد المنتوج. شريوه كي دايره ما كنضحك معكم حتى هذا شريوه كي دايره كنضحك معكم. عندي كاي تكست اللي قلت لكم قبيله هو هذا. عرفتي عرام. شوفوا ندير لكم واحد السيلفي. اول شيء مغربي كيديروا يو تفاتر يو كنضحك معاكم، اسمحوا لي لا خفيت على الكاميرا. المهم عندي كاي التكست ديالي بديت. المهم ما كنعرف سميتي الحقيقيه، نتوما قراو ساهل. يلا قراو فين كنقرا كلشي انتم. يلا انا سايلكم تتسالي. صافي ساليتو شكرا. المهم كاين التكست دوبل فويات عاوتاني دوبل فويات بزاف. عرفتي شحال بزاف. عندي هذا الفرنسي قالوا لنا ما نغلفوهش. هو واحد هنا هذا ديال نسيت هذا ديال لوسون مازال عاقل كتبوا لنا. هنا بقات لي 5 7 ايام. شحال اليوم؟ هنا البارح كان 3. لا نشوف خايبه لكم هادشي صباعي بوحدو اللي غايبان.
والله نسيت. المهم ما شحال بقات لي ميم با كامله السيمانه باش نبدا القرايه، نبدا لو 4 ان ايبلودي هذا الفيديو قبل القرايه بثلاث. كنضحك معاكم. هذا الفيديو كيتصور دابا وغنلوحو اليوم مورني صورته، بما ان اليوم كنصورو غدا عاد تشوفوه نتوما، وانا ديجا كنت صورته البارح. المهم هذا الفيديو كتشوفوه نتوما اليوم، ولكن انا صورته البارح. شكرا كثيرا. كنضحك معاكم كنضحك معاكم. عندي هذا الفرنسي حتى هو باينه، هذا طرافو براتيك د المات العربيه. عندي دو طرافو براتيك د المات العربيه، عاوتاني هذا المره طلعت هو بالعربيه. المهم هادشي اللي كان عندي في الادوات. سمحوا لي نعاود نرصي هادشي حيت درت مصيبه كلا. SVICIA ils sont plus forts que ça. KGP NASA حنايا مغاربه. SVICIA ils sont plus forts que ça. المهم هادي كان نسيت ما وريتكمش احسن حاجه سكوتش مضحك. المهم هذا هو باش كنحيد ستريس ملي ما كنلقى ما ندير، كنبقى ندور هكا في هاد اللعبه الحديده اللي تقدر تطير بها صبعك. انا ديما ندير طير صبعك. كنضحك معكم. المهم بالنسبه للتوقيت لاشين هادي غيكون فيديو في المستقبل، فيديو كل حد في العشيه، حيت ما القرايه خاصني نراجع وخاصني نجيب نقطه مزيانه هاد العام حيت عندي الكوليج. المهم انا كنتحدى راسي في هذا الفيديو وانتم شاهدين غنجيب اكثر من 8.5 في المعدل العام، ولا ما درتهاش غنخليكم تحداوني اي تحدي بغيتو لي كندير اي حاجه في الفيديو اللي غتقولوا لي نتوما، وغندوز كاع التحديات. المهم بالنسبه لي جو لا بغيتو نلعب لهم في التليفون، عندي بالبول، عندي جيمين نقدر نتيليشارجيها تحداوني نديرها، وعندكم شي لعب اللي بغيتو فيفا موبيل اللي بغيتو، وفي البلاي عندكم فورتنايت، فيفا 18، جي تي 5. الا بغيتو نتيليشارجي هيتمان ونبدا ندير لكم فيها فيديوهات ان شاء الله. غنبدا سيزون 5. المهم راني في البالي 67 ولا 68 نسيت، والعام الجاي الحلم ديالي فورتنايت نولي البالي 100 ونولي احسن واحد. خبركم بديت انا في سيزون 4 كنت اكبر نوب في التاريخ. تخيل قال يلا نهبطوا يلا كناخذ السلاح. انا صحابي اللي كنلعبوا في القناه هذاك كيجي هو كيبقى طالقه لي ديك الشوتغان كنحط له السلاح كيقتلني وكياخذ السلاح. انا مكلخ، ولكن دابا ما تخافش وليت ندير 4 د لي كيل 3 في الجيم. المهم انا قلت لكم البروغرام، تلاقاو في الفيديو الجاي اللي هو المهم غدا غيكون. المهم حيت القرايه مازال ما بدات يكون فيديو كل نهار. المهم ندير لكم غدا فيديو على بالبول. كان معكم امين من لاشين ديال امين جيمر. بيس.